جئتك متحمسا بلوعتي وبناري متغلغلا بسماؤك لألقي عليك موتي واندثاري. يداهمني وجهك المصفى موقظا في عروقي شهوة الجسد المتألق فوق أريكة من الورد. من أين يخرج هذا الذي يقرأ ما بين السطور؟ ومن أين يأتي إخلاف المواعيد؟ إن في آخر الكبت أو شهقة الارتواء إلى أين يمضي بي الحلم يا سيدتي فيك؟ هل القمر غير شوقي يغني لعرسك؟ إني لازلت أعاني وأكابد كسر العناد على صخرة صماء العمر حتى يضيء السواد. فلا أستطيع وكل العسوخ تفضي أسرارها إلى بارئها. وحبك تغدو ويداك مفاجأة الغلة. أرصد فيك يومي يغادره العسكر. أرسم وجهك بالزهر والياسمين فيسرقه المجندون لأمشي إلى حلمي ودمي موهل في نهار اسمه سهوا ووردك الملتهب. فيا سيدتي يحكم العشق بيني وبينك ومن يرتدي نار السندسية يسكر. فالعشق ذاكرتي وبدايات حلمك تقتحم الآن روحي. أقالم نهديك تقتبس الخنجر فالعناوين ترحل عني فأسكن موسمك النادر. والعشب من داخل جرحي يستقبل الذكريات ومن خصلة البرق والزهر أخطف لون وصوتا لأرسم وعدك بالشوق. أزهو بعينين تتسعان لصحو حزيران. أشعل عمري نشيدا وأسرج قلبي جوادا من الصبوات. وأذهب نحوك طفلا يبلله مطر الياسمين. القاء عماد الشمر.